سمعنا بلي ان السي هشام جريندو العامل انك قسمتي بدينك وايمانك حتى تنتقم من جميع مسؤولين او رجال الامن اللي عملوا تحقيقات مع العائلة ديالك، اللي حققوا مع العائلة ديالك، من ضباط، من بوليس، من اللي اعتقلوا، من اللي كذا. عطاو لك الاسماء ديالهم ودابا كتعوض لهم الكاميلات ديال الكذوب باش تنتقم منهم. ولكن الخونة اللي كيعطيوك الاخبار قالوا لك ضرب بالكبير عاد وصل لتحت باش ما يعيقوش بيك. يعني جبد القاضي، المحامي، من بعد جبد الوكيل، من بعد النواب، من بعد هادي، من بعد تتوصل اللي كان صايق للصطافيت. كتقول لهم جمعوا لي عليهم معلومات والصور ديالهم وكذا وكذا. اول حاجة، ما عمري شفت شي واحد كيخدم بالعائلة ديالو اصلا، او مناضل او كما بغى يكون، كيورط ولاد خوتو، يماه، اختو، خالتو، باش تعرفوك دري صغير. والرسالة باسم الروافه والامازيغيين كيقول لك ما تهضرش بلسانهم يا الخائن يا العامل. واذا بغيتي تتاكد دخل les commentaires ديالك داك اللي شي نزلتي عليا وشوف شنو كيجاوبوك الروافه. اما العملاء ديال ايران والجزائر راه هادوك دائما حنا مستعدين لهم. ماشي اليوم معاك غنهضروا على الخونة والجزائر والشنقريحه. ما بقى لي انت يا اقل حاجة هضرت عليها في التيك توك.